السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي، يا رب دايما تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال. مبدئيا كده نضغط لايك للفيديو واشتراك للقناة عشان القناة تكبر بيكم ونعمل بيكم أحلى عيلة. هنعمل النهاردة ايه؟ فراخ مشوية. الفراخ المشوية هننضف الفراخ قبل أي حاجة. شايفين بقى أنا ماسكة الفرخة، يعني زي ما بيقولوا كده واكلاها من كتر النظافة. هنشيل كل الدهون وكل الرغاوي اللي بتبقى بين الوراك والمزاليق والريش الناعم اللي بيبقى متبقي كده من ورا التنظيف. كل حاجة الحاجات اللي بتبقى في الضلوع والحاجات اللي بتبقى تحت في الوراك اللي هي بيقولوا عليها فشة المهم كل الحاجات اللي بتبقى شبه الكبدة جوه دي نطلعها. كل الحاجات دي بتبقى مصادر للزفارة. الفراخ يا جماعة عشان ناكل احلى فراخ مشوية بقى ويبقى طعمها واو زي ما بيقولوا نضيفة. يبقى لازم الفراخ تكون نضيفة. هننضفها. آه زي ما قلت هنشيل كل مصادر الزفارة ونشوفها بقى مرة واتنين وتلاتة وعشرة وعشرين لحد ما نجيب مية تبقى نضيفة وصافية زي ما هتشوفوا في الفيديو كده. كان ممكن اتجاهل الخطوة دي زي ما ناس كتير بتعمل، بس حبيت ان انا اشارككم طريقة تنظيفها، لان انا شايفة ان هي الاساس في طبخ اي فراخ سواء مسلوقة او مشوية. عامة في على القناة فيديو كامل بيشرح خطوات تنظيف الفراخ من البداية للنهاية عشان تاكلي احلى فراخ باي طريقة كانت. اهم حاجة يا جماعة في طبخ الفراخ هي طريقة نظافتها، لان الفراخ لو زفرة مش هتعرفي تاكليها ولا مشوية ولا مسلوقة ولا باي طريقة كانت. هسيبكم تكملوا الفيديو وتتفرجوا بقى ازاي بننضف الفراخ لحد ما بنخليها تجيب ميه نضيفه قوي كده. اللي لسه مكمل معايا الفيديو لحد دلوقتي ضغط لايك للفيديو. ضغطة اللايك دي يا جماعة مش هتاخد منكم اي وقت، بس هي بتساعدني في رفع الفيديو وبتشجعني ان انا اعمل فيديوهات اكتر. فياريت اللي معايا لحد دلوقتي يضغط لايك للفيديو. يا رب كل اللي يضغط لايك للفيديو تتحقق امانيه مهما كانت صعبة او مستحيلة. هنا بقى هنقطع الفراخ علشان آه تبقى مفرودة بقى واحنا حاطينها في المشبك بتاع الشواية. بصوا انا عامله لكم كل الخطوات بحذافيرها يعني. في ناس يا جماعه بتنضف الفراخ او ان لما تيجي تقطعها بتقطعها من الظهر، يعني بتيجي من ورا كده وتقوم قطعاها، بس انا بقى ما بحبش كده. انا بقوم جايه اقطع الجناحه وبقوم جايه من الصدر بقى من قدام فاصلاه زي ما انتوا شفتوا كده، واقوم مشرحه اللحم كده علشان يبقى مفرود ويبقى يقدر ان هو يشرب من التتبيله. لكن لما بيتعمل من ورا بيبقى الصدر تخين ومتكدس وما بتعرفوش ان انتي تفرديه كده بالطريقه دي. انا شايفه ان الطريقه دي كويسه ويعني تقريبا ما شفتش حد بيعملها قبل كده، بس انا شايفه ان هي انسب طريقه لشوي الفراخ والله العظيم. وكل اللي بياكل الفراخ من ايدي يعني بيشكر فيها شكر مش طبيعي. جربي بس بالطريقه دي وان شاء الله كل اللي هيدوق الاكل من تحت ايدك هيمدحك بيه. طبعا احنا فتحنا الفرخه، فالدم بقى اللي بيبقى في الضلوع واللي بيبقى مكان شيل الاجنحه بيطلع، فاحنا محتاجين ان احنا نشطفها تاني. هي نضيفه مفيش فيها حاجه بس احنا نشطفها من الدم. بنخلي مكان الدبابيس كده المفاصل برضه علشان التتبيله تتغلغل. بصي يعني ياريت تهري كل العظم. شايفين هي عشان نضيفه طلعت ميه نضيفه بسرعه ازاي. طبعا في محلول نقع بيتعمل للفراخ بعد ما بنعمل كل الخطوات اللي عملناها في اول الفيديو، بيبقى عباره عن ميه وليمون وجنزبيل. مفيش جنزبيل ممكن تحط دقيق، لكن يا جماعه حذاري ما تحطوش خل. تعالوا بقى نعمل التتبيله. التتبيله عباره عن طماطمتين وبصلتين. انا كنت بصور بس اكتشفت ان الكاميرا كانت عطلانه، فالحمد لله انا اكتشفت بدري. فهم عباره عن بصلتين وطماطمتين وراس توم حلوه يعني راس صغيره يعني، وشويه معلقه كبيره فلفل اسود ومعلقه كبيره كزبره وثلاث ليمونات، وعباره عن نص كوبايه من الزيت ونص كوبايه من الخل. والملح بقى طبعا ايه زي ما انتوا ايه انتوا تقدروا انتوا بس تخلوها ايه طالعه في الملح سيكه يعني. هناخدها بقى نضربها
نضربها بقى في الخلاط، هتبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. نسيت اقول لكم يا جماعه ان انا حطيت لبن رايب، لو في زبادي ماشي، في معلقه عسل ابيض تمام. كل دي حاجات بتطر لحم الفرخه وبتسهل عمليه التسويه على الشوايه. جبنا بقى الطبق كده، غسلناه، ده الطبق اللي احنا هنتبل فيه. غسلناه كويس قوي علشان لو في اي ريحه زفاره، حاجه مش لطيفه، يبقى ايه تمام. هنمسك بقى الفرخه نصفيها. كان المفروض ان انا اسيبها في مصفى، بس انا ايه يعني كنت مستعجله فصفيتها بايدي كده زي ما انتم شايفين، بضغطها جامد وانزل كل السوائل اللي فيها علشان تبقى جاهزه لاستقبال التتبيله فقط، ما يبقاش في اي حاجه. يعني لو فيها ميه التتبيله ملحها مظبوط، هتبقى دلعه، تيجي تشويها هتبقى طعمها حلو بس تبقى دلعه. فالفراخ لما بتبقى دلعه بتبقى طعمها مش لطيف. خلصنا بقى تبلناها، هنلم بقى كل الحاجات اللي احنا لحوسناها كده في المطبخ عشان نخرج كده من المطبخ وايه وهو نضيف ومتشطب. احنا اتفقنا في فيديوهاتنا ان اهم حاجه النظافه. يا جماعه اضغطوا اللايك بقى، اللايك مش واخد حاجه ولا واخد وقت ولا واخد طاقه، ده هي دوسه كده، دوسه بس ما بناخدش حاجه. الدوسه دي بس بتشجعني انا، بتشجعني ان انا اصور لكم فيديوهات اكتر، بحس بدعمكم ليا وان انتم متفاعلين معايا. فيا ريت يا ريت يا ريت ارجوكم يعني اللايك. خلصنا بقى، شطبنا المطبخ، روقنا على الحوض. ننزل بقى، ده تاني يوم، اللي انا التصوير ده كان تاني يوم بعد ما تبلت الفراخ 24 ساعه. ننزل عند الشوايه بقى، ده المسبح اللي بقول لكم عليه. شايفين الفرخه مفروده في قلبه ازاي؟ نولع الفحم كويس عشان ما يبقاش مدخن، وبعدين بنفرد الفرخه في المشبك ونحطها على النار كده. من وقت للتاني بقى بنهوي عليها، يعني لما نلاقي الفحم مكسل كده بنقوم مهويين. ده الفرخه بعد ما خدت لون بسيط كده. طول ما انت قاعده بقى تقلبي على الوش ده والوش ده والوش ده والوش ده. عايزه اقول لكم يا جماعه، التتبيله اللي انا صورتها لكم اقسم بالله تتبيله خطيره. يعني انا ما حطيتش فيها اي نوع بهارات ولا توابل غير الفلفل الاسود والكزبره فقط. جربي بس التوليفه دي بالمقادير اللي قلت لك عليها وكلي احلى فراخ مشويه. دي الفراخ بعد ما استوت كانت خطيره، والله والله بجد. انا يعني كل اللي كلها شكر منها بطريقه مش طبيعيه، بجد بجد. يعني انا مش بقول كده عشان انا بصور فيديو. فيا ريت اللي كل بيتفرج على الفيديو يعمل الطريقه دي، وان شاء الله هتعجب كل اللي يدوقوها. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. متنسوش تضغطوا برضو لايك للفيديو واشتراك للقناه عشان القناه تكبر بكم وليكم، نعمل بيكم احلى عيله. باي.